بهبة الريح واسمع صدى واسمع صدى واسمع صدى صوتي يرد كلامي. أطيح وأقف وأرجع أطيح وأطيح وطرت سراب وطرت سراب وطرت سراب وقلبي للشوق ضامي. كل الشعير اللي هجر فيضة الشيح وردن عليك أبكار هلنا حيامي. وما ضاقت الدنيا بوجه المفاليح إلا على كثر العتب والملامي. أسمع صدى أسمع صدى أسمع صدى صوتي يرد كلامي. وهناك نسمع صوت حزن وتناوي وهناك اشوف وهناك اشوف وهناك اشوف السيف وسط عظامي. ذبلت ايدين اللي فرك المسابيح وذبلت عيون ذبلت عيون ذبلت عيون اللي هجر للمنام. باب الرجاوي عند ربك مفاتيح واللي معاه ما جاه يوم ويضامي. ندعي ويدينا مكترات التسابيح يالله عفوك والرضا والسلام. أسمع صدى أسمع صدى أسمع صدى صوتي يرد كلامي. وش اللي ترديه الحين يا شهيمة؟ علميني، ترى ما أنا طايق روحي. أيام وليالي وانت ما تطيق روحك. الحين صرت أنا ما طيق الوقت بعربكم. أريد أرد لديرة هلي. وش ودي أقول الحرمة هذه؟ وش ودي أقولها؟ القوة يا عيال. ألم العطش دونك الفراش. السموحة منكم من حرمتك يا فرس العرب. كنت جاية أطل على الشهيمة، سمعت الصوت وهو اللي جابني. النوبة اللي فاتت يوم جيت أخبرها عن الصندوق ما كانت بزين. صندوق؟ أي صندوق؟ هو أبوك ما علمك؟ الشهيمة ما علمتي؟ صندوق الضامن، صندوق أبو الشهيمة. وش قلتي؟ ترى أنا ما قلت شيء. أسلم عليكم. شهيمة؟ وش سالفة الصندوق اللي تسولف بيها أم العطش؟ ها؟ علميني وش السالفة يا شهيمة؟ بعدها ما حالك هذي يمه؟ قولي يمه علامج، قولي يا بنيتي قولي. يا ربي عذبة وش ليش مع ثياب؟ تركيني بهمي يمه، حزني ياكلني. وش صابك؟ وش صاب العرب؟ مشهور مريض بفراشه، الغالية ما تدري روحها معلقة ولا مطلقة، رمايح دمعها ما ينشف. واخوك اخوك يا ويل قلبي عليه ما يطيق روحه. وانتي بعد وش صابكم؟ وش صابك؟ صابني انه ذياب طلع ولد عمي وهبهب الريح بعد.
سلامها هذه كل ساعة بحال. هلا هلا يمه، هلا وغلا. وش بي يمه؟ وش سالف الصندوق وشهيمة؟ سمعت لقيوه عند رمايح. الصندوق عند رمايح؟ هو يا شيخ مشهور الغالية، أصيلة أصيلة يا الغالية، جاية تشق علي؟ سلامتك يا شيخ، ما تشوف شر. مرة أنا جاي أخذ حاجتي من بيتك. جاية تشمتين بي؟ عذب الله، الشماتة ما هي من طبعي، وانت تعرف هالشي زين. مير باتشر، تسمع وتشوف انك حفرت بيدك قبور ما حد يقدر يسكرها. عم الشيخ، هلا يا عمتي. حران، انت اللي بيهم يا حران، انت اللي بيهم. وانا ابوي يا عمي، ادورهم انا لقيه. ابوك راح يوم رمايح لجل لجل صندوق عم الضامن يا عمي، مو هيك؟ يما العطش يما العطش يما العطش. قومي وش بي وش بي؟ اقول لك قومي معي. وين وين وش بي؟ لك عندي سالفة. سالفة؟ من اللي يحبها قلبك. يلا خرجي خرجي. يلا يا مجافي، العرب ينتظرون منك الجواب. شلون وصلك صندوق الضامن؟ صندوق الضامن ما شفته غير يوم حوسة ولدك حران وفارس. قول الحقيقة يا مذياب. قلته وما عندي غيره. تكذبي بعد يا بنت هذال. ليلة الغارة أنا كنت حاملة الصناديق بدي هذول، وناديت عليك لجل تساعديني وما رديتي، وعينك كانت على صندوق الضامن. أنا شفتك بعيوني يوم سقط الصندوق من يدها وانت تلقفتي. مير دورت براسي، قلت يجوز يجوز البصر يخون صاحبه. مير يوم قالولي إن الصندوق معك، لا توكت. ليه يا رمايح؟ ليه؟ ليه خفتي عن صندوق أبوي؟ ليه؟ وش أسوي بيك يا رمايح؟ وش أسوي بيك؟ هديت حيلي الله يهد حيلك. سنين سنين وانتو حرقين قلبي على أخوي، وين تروحين من رب السماء يا رمايح؟ وين؟ الله على ظلمكم يا عرب مشهور، الله على ظلمكم. والله لا شفت الصندوق ولا لمسته. شيمة، افتح الصندوق وشوفي وش بيه. وكاد باقته بنت هذال. افتح الصندوق هنشوف وش تاليها. خاتم ببوي. غطى راس؟ تعرفه؟ الضامن؟ ما صدق انه الضامن. وينه للحين؟ وكاد القاهان. يا رب يسر لي، ليش الحاجة ما تحوقني عن غيبة العرب؟ أشوفه من أيام ما أنا لا غارة ولا شعلة نار ولا انفارق. أحسب واجمع والحساب يجمع. تقصد ذياب ولد مشهور الذيب؟ وبغيره حباب التبن. وعزمت النية؟ هي ذات النية، لكن المرة هذه بوجه ثاني. وش تقصد؟ ما يجيب لنا ذياب إلا عرب مشهور حين يرمونه وحنا نصيده. وشلون هذه؟ ما فهمت عليك. وكاد بي من تذكر اسم ذياب قدامه يموت. رجل له حيلة ما تنفك ولا تنصك. أنا يا لنفارق اتخسى. لا بالله مهنت، أرسل لي ورا عناد. عناد هو غايتي. عناد؟ تتحالف مع عناد يا لنفارق؟
تفقدي ما طاوعت صديق ولا عاندك لئيم يا صحرا دروبك منسية مال ترابك على يمينية وانا ذياب ذياب هباب الريف هل الدني منه ما يستريح حواس جبت لك زاد ما اريد زاد وما اريد شيء اريد اذبح زنيت وبعدين وش يصير بحالتك انت واختك غزاله يقولون عني مسجين زين بسيطه وش براسك يا اخوي ارجاك دمك يتعفر اسمع شوري والحق امي سنين هم يمنعوني لجل مدخل الحرب ويقولون عني مسجين والحين يريدون دم بلية ذنب وبلية سبب تريدين ألحق أمي؟ يا حواس لا تلحق عقلك وتموت بيك أمي اللي بيه فوق الموت يا خيا تفهمي؟ حواس وين تروح؟ ياش تلحقيني تفهمي؟ ياش تلحقيني حواس ويلاه ضع من أخوي وش أسوي الحين؟ وش أسوي؟ ودش تذبحيني يا بنت الأجواد لا تطعنيني في ظهري عشان ودش تذبحيني اذبحيني وجه لوجه قوم يا هذال وش اللي تسوي يا بنت الأجواد امشي بدربك ودك يعني امشي الحقك واخذ ثاري بنص بيتك مو هو بيتي انتظر على اللي صار وحاول أخفي تنهدي يا ويلي حالي ما لقدر أبويا قطع لي فؤادي ملوم وقت على اللي صار جنب على الوادي والحزن سحب وغدا مدرار رد وتردى ورع عادي ملوم وقتي على اللي صار اشتاق له ولا ما اشتاق أقبل بحالها ولا بحالي لا بالله ما بيعشق دون أسباب وعين واحدة ما تشوف القمر قدامي
ويلاه اشكرك يا ذياب. ويلاه وش حبك يا باب الريح. باب الريح قوة عذبة. فارس وش جابك؟ عذبة أريد أهرج معك بكلمتين. ما ظن الضامن يسويها. غطى الراس اللي لقوه بصندوق الضامن يلف براسي يا أخو. وش فيه غطى الراس؟ والمن؟ ومن هي الحرمة؟ تراكم توتونا. وكاد أنت تقول بنفسك هذا العاند مجنون، لكن أسمع حقك برمايح أنا منكره. لحقت بيه لجل تنطيني العجب؟ وهذا خدر تريدني أذبح مرضي وتزوج رمايح؟ أنت تاخذ العجب والخنجر ورمايح لك. شلون رمايح لي وهي ببيت زوجها ولاني بايك ولا عايق يا العاند؟ أنت تاخذ العجب والخنجر وتنتظر برضك وترى رمايح تجيك. هي البلح، هي البلح. وينك يا العاند؟ من هو العاند؟ زين اللي سويته زين. تيسروا كاد لوم اللي خطوته ترن. اي لوم ترى انت ما تشوف يا اخوي، لكن لك بصيره ما بيمثلها بالدروب كلها. تلحقين من عيالك؟ الحق هذال، اريد اللي مع عيالي ولا تقف طريقي يا اخوي. سلم عليك. أمان الله، الله يحفظك. اسمع يا ولد، والله قربت من بنت مناوي نوبة ثانية. طلع جبتك على حد خنجر، تفهم؟ قوة يما، قويتي وانتي عللتي الليلة. وش بي يما؟ وش بي؟ علامج علامج تجرينا الحزن بطرف ثوبك، وش بلاك يما؟ يعطينا ابوي لذياب لو بيوم حيرني. ليه تسألي؟ لأنه فارس يريد يطلبني. وش قلتي؟ اللي سمعتيه يما، فارس جاني وقال لي إنه يريد يطلبني الليلة. فارس يريد يتزوجك؟ وش قلت له؟ طلبت رأيها بسالفة الزواج. أخاف حيرة ذياب تقف بيني وبينها. حيرة ذياب؟ إيه، بعد ما قال الشيخ مشهورة اللي قاله. ما تشوف ان ذياب حير بنت عمه عذبة؟ وانت قلت لهذا القول؟ اي قلت، وشفت رايها بسلفة الزواج بعد. عساها تكون من نصيبي. عساها يا اخوي، عساها. مشينا. وبعد حزنك يا خيتي وش اللي ناوية عليه؟
ما أدري، أنا قادرة أفكر ولا قادرة أسوي شيء. الظلم قاسي. وين بتروحين؟ أنا ما سألتك عن الأيام اللي غبتي بيها. رحت أدور دروب أبوي وما اندليت. والحين وين بتروحين؟ طاقة روحي يا خي، وده تفضى. رديت يما؟ رديت يما، رديت. وما رديت يما، احتاج لحضنك. تعال يما، تعال بقعد. قلت لك لا تسألني عن شيء بعد اللي سويته. يبا الزوم تعلمني وش سالفة غطى الراس اللي لقيته بصندوق الضامن. الضامن يبا ابو حرمتي. قلت لك لا تسألني عن شيء، تراك تذبحني. نسلم عليك. بسيطة يا شهيمة، بسيطة. دبارك عندي. قوت يا شهيمة. قويتي يا شيخة. تفضلي. ما وده تفضل. ليه؟ الحين ما حد قال شيء الرمايح عن بوقها للصندوق؟ يعني ذنبها مغفور وذنب غيرها يروح معه للقبور؟ خلني بحالي يا شيخة، انت ما تدرين شيء. يا حران يا بنت الضامن. هلا يا شيخ، تفضل. الغالية، ما يصير يجمعنا متشان واحد أنا وانت يا مشهور. أسلم عليك يا شيمة. لك حاجة يا شيخ؟ يا بنت الضامن ريحي قلبي وقليلي، من هي أمك؟ وش اسمها؟ أنا اللي يحيرني مشهور، ليه مهتم هالكثر بصندوق الضامن؟ الحرمة. أي حرمة؟ وش قصدك؟ أقصد غطى الراس، هو اللي يقتل مشهور ومناوي بعد. ليه؟ هو غطى الراس لمن يما العطش؟ قول شيء يطمن يا شيخ. هي ما بي غيرها، هي اللي كسر الظهر. لا تقولها، لا تقولها. قالتها مرت حران. وش هالبنية، وش هالبنية، ما شفت مثل أبينا البنات. أكرمتني ويتريد راسي. أنت وش اللي تقوله يا خال؟ وأمي تلحق الشيخ هذال ليه؟ ما لقت الحيرتها دروب غير دروبه. صدقت مير، ما لقتهم دربها، وين ألقاها؟ تروح لها، دمك بكفك. تعارك الموت يا تصيبه يا يصيبك. شم بهرجك ريح الذبح الزنيد. انذبح من دمك بينهم. لكن تطلب مني ان اذبحه دون الشيخ هذال؟ قلت لك يا ولدي ان ما لمت الدروب هذال بلوم. السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله. قل لي يا شيخ. يا خير. ما لقيت بدربك خويتي لوم. لوم؟ وش اللي جاب طاري لوم الحين؟ لوم كانت بديرة. صحيح يا لعنت؟ اي صحيح. جوك يا شيخ. هلا بفارسنا، اقعد. عشت.
أشوف بعيونك هرج. صحيح، جيتك بمر يا شيخ، ما هو لأبوي ولا لعمي. وش يطلبك يا فارس؟ وانت تدري وش انت عندي. وش قلت؟ فارس يتعلل عنا الليلة، طلب خيتي عذبه؟ لا تلومه يا أخوي، تراه يخاف يحيرها ذياب، وهو يريدها على سنت الله ورسوله. فارس خطب عذبه، وش عليه؟ لا بالله ما يلوق بيها إلا هو. حيرها؟ من هذا اللي حيرها؟ ولد أم الهياهي؟ أشعلوا النار وزدوها، أريد أخرع بيها كل من يشوفها من بعيد. على أمرك يا شيخ. قوة يا شيخ. نويت. هلا هلا بعناد. هلا بالإنفارق. السلام عليكم. عليكم السلام. يا هلا أخوي. هلا هلا أخوي أبو حران. هلا. قهوة يا ولد. لا واصلة واصلة. أرسلت وراي ودك إياني، عسى خير. إي أريدك بسالفة من راسي لراسك. أسمعك، تفضل قول. فارس يريد يجيك الليلة، طلاب يد بنيتك عذبة. فارس؟ فارس يريد عذبة؟ اي. ارجاك يمه، ارجاك تمشي معي، عذبة تروح مني الليلة. يمه ما يريدونك ولا يحبونك. حب على يدك يمه، والله والله ان عذبة راحت لغيري، لا اسوي بروحي شيء. كل الحالات انت ميت، ميت. زين، لا حد يلومني على ودي اسويه. دياب خلوه خلوه يا خيا، العاشق يمشي ورا دروبه، ما حد يقدر يلحق بيه. خلوه مثل ما علمتك. ها زين، الله يسهل عليك. سلام عليك. مع السلامه. حران عندك يا عمه. اسمعني وش بدي اقول لك. زين، اعطي فارس الليله وخلها عقد، ما هي طلبه. وش تقصد يا عمه؟ انا ادرى الناس بمشهور. اعطي خيتك عذبه الفارس الليله وخلها عقد مثل ما قلت لك، ما هي طلبه، لانه ان ما خذاها فارس ياخذها دياب. دياب؟ يعقب يعقب ويهب شاربه. ما شوفك قلتي شيء من ساعه ما لقيت الصندوق يا شهيمه. السالفة تحير يا عتم، تحير. ليه معيرتك؟ أمان تبوك ولقيتيها؟ إيه، لكن ما لقيتها بمكانها. وش تقصدي؟ أقصد شلون طلع الصندوق من بيت الشيخ مشهور لبيت رمايح؟ وهذه حقها غالي عندي يا عتم، ولزوم أعرف الحقيقة. ايه تقصدي تريدين تقعدي بعرب الشيخ مشهور بعد ما لقيت الصندوق؟ ذياب انتظر يا ذياب. السموحة يا خيه، لا سمعتك ولا شفتك. وين تروح؟ تروح لها؟ مش اللي تقصديه، أنا شايف الضوء قدامي وراسي من داش. أقصد تريد تروح توقف زواج عذبة من فارس؟ شالج حاجة يا خي أقضيها بعون الله. حاجتي عندك ساعتي اللي وقعت بيك وانت ثياب، ساعتي اللي موتي فوق صوتي هناديك بصوتي وسكوتي. أرجاك يا ثياب، لدي بوجهي ولا تلدي بوجه عذبة. هي ما تريدك وما انت لها طايل. يا هلا يا هلا بالعرب، يا هلا بالشيخ مشهور. يا هلا بيك أخوي. يا أخوي مناوي سم، حنا ما انت خطة سواد العرب. أنا جيتك طلاب يد بنتك عذبة لولدي فارس.
ولد جابر، وش تقول؟ يا اخوي انت الكبير، ما بيع كلامك زود، انت ابوها وسميها، اشرب قهوتك. الحمد لله يما، الحمد لله اللي جاي يوم طلبتك وانا حية. اتركيني بحالي يما، اتركيني بحالي. افهم من هرجك انك ما تريدين فارس؟ لا فارس ولا خيره، اريد قبري لمن حية. هذا وش اللي سمعته؟ السلام عليكم. وعليك السلام. يا هلا بذياب، هلا بذياب ولد اخي، رجعتك بدل الفرحه فرحتين، فرحه طلبت بنت عمك، ورجعتك رافع راسنا ومبيض وجهنا. دوم وجهك ابيض يا عمي. مير يا شيخ مشهور لا تشرب قهوتك، ان شربتها تراها حقتك، لك علي حق الوالد ولي عليك حق الولد. وش تريد يا ذياب؟ اللمه هذه ما هي لي ولا لك، وان كان لك حق تاخذه باكر. الوقت سيف، ما طعنت بيها الايام طعنتك. يا عمي مناوي، جيتك وانا ذياب ولد مشهور الذيب، انت من دمي وانا من دمك، وحق الضلع من الضلع. ان شفت بي العيبه انكرني، وان شفت بي الوصايف لا تمدحني، لاني منك وانت مني، بالخير والطيبه ولست الطيب. يا ولدي يا ذياب، فعلك سبق قولك، مير اليوم طلبت بنت عمك، ودي اياك تقف معنا. مالي بنت عمي طالب غيري،